قلبي، يا هلا ومرحبا حبايبي، مساء الخير عليكم حبايبي. جيناكم حلقة جديدة حلوة ممتعة روعة، حلقة غير كل الحلقات، حلقة هي تقليد فنانين أو تصنيف فنانين، وإن شاء الله الحلقة تنال إعجابكم، ولا تنسون الاشتراك بالقناة ولا تنسون تفعيل الجرس وال like. تعالوا ويانا نشوفكم شو راح يصير بهاي الحلقة، وأتمنى تنال إعجابكم. طبعا أي شخص يحب هاي الحلقة يجينا بالتعاليق، وأتمنى أكون عند حسن ظنكم حبايب قلبي، وإن شاء الله راح يشوفون الأجمل والأجمل حبايب قلبي. مثل ما وعدناكم جيناكم، وراح نشوفكم الفقرة الأولى، راح نشوفكم رابح صقر. رابح صقر داهية، فنان عملاق رابح صقر. وهسه تعالوا ويانا نشوف رابح صقر. مساء الخير، اسفين على اللي صار. الظاهر في احد ظاهر عنده عين ولا غين. شنون واحد الظاهر عنده عين ولا غين؟ ويعني مثلا شنو هو الحلو بالسالفة؟ غين، انت مجنون عاقل، ما جاي يحكي خبل مخبل، خليه يقول غير سالفة. عين ولا غين؟ انت مو انت فنان انت، بس قول له ايش اسوي؟ اقتل روحي هسه؟ هذا فنان، هذا مخربط، هذا اصلا بعيد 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 عن المسرح، هذا اصلا كان لحد لا عمي، كان اصلا لا شوفنا وجه هذا. حبايبي جيناكم بالفقرة الثانية، هي الفقرة الثانية فنانة مشهورة. شلون مشهورة؟ شلون مشهورة؟ هسه راح نشوفها، هي نانسي عجرم. هسه راح نشوف نانسي عجرم. بيطمني وافضل اضمه في عينيا، اسمع صوتك بيكلمني والدنيا ساكتة. شنو هاي؟ بيطمني وافضل اضمه في عينيا. انت مجنونة على هذا الوجه بيطمني؟ ولك شلون كنتي انت؟ وين وجهك؟ وين دنيا؟ سؤال انت ياهو سؤال ايش عملية مال تجميل؟ قولي لي ياهو سؤال ايش عملية؟ ايه ما محترف سواش عملية مال تجميل، روح هذا الكرش من وجهك، والله مو عيب عليك، انت وجهي بيطمني؟ روحي لا دقي شيء على حلقك بيطمني عني بيطمني وانت معني. جيناكم وهي الفنانة يسموها فنانة الإحساس إليسا. خلينا نشوفكم إليسا جاي تقول عيونكم راح تقف، مو هنا عيونكم راح تقف هنا، مو ورا. بحب انعزم كثير على افطارات وبصوم كل النهار، ما بقدر، مش الا بصوم لا اكل ولا شيء، بشرب مي وباكل مثلا تفاحه. تقول بحب انعزم برمضان، بس ما يكون تحب تنعزم برمضان وما تاكل غير تشرب glass ماي وتاكل تفاحه. شنو هاي خبله عاقله؟ بس قولوا لي دخيل الله شلون هذول صاروا فنانين وشلون صاروا معروفين؟ ادري هذا الصوت على هذا الوجه. بحب ينعزم برمضان، بس تدرون شنو؟ احب ادق لي glass ماي، ادري، وجيجاره وراها، اي وتضربين الغدا. مو كم بالفنانه العملاقه، بس ما راح اقول لكم منو هي، ما راح اقول لكم منو هي ابد، ما راح اقول. تدرون ليش؟ تعالوا ويانا هسه راح تشوفون منو هي. لو سمحتي. لحظة بجيب سلاح. وعد بس عجلي عجلي. طيب عيوني بسرعة امشي، بس مواصلات زحمة. تعالي. عشان زحمة، نعم. تعالي. عيوني. فيدا. شوفوا صديقتنا شنو هاي؟ مجنونة عاقلة. لو سمحتي عجلي عجلي، لو سمحتي عجلي. وعد وعد ادوا لها وعد، والله ما تجيبوا لها وعد. وين وعد؟ وعد تعال، احلام تريده. صيع وعد. واخري واخري من هاي الساحة، واخري، الله وكيلي يخلصون عليك بهاي الساحة اذا طبين مرة ثانية. اي ما وعد، اي ما دنيا دولك وعد، والله وعد راح وعد، وذاك الوعد تعرفينه. حبايبي وجيناكم ويا الفنان عاصي بالحائط وبعد ما قدر يطلع. هسه راح نشوفكم هالحلقة. اذا بتسال اي ممثل طبعا مختلف جدا كليا. بيقول لك المسرح هو الاصعب. انا بالنسبة لي الحمد لله قدرت نجحت بالمسرح، وبالنسبة لي لما مثلت قدام الكاميرا بالمسلسل لقيته كثير اهين من اني اوقف على المسرح. بدك تعيدها هالتجربه؟ اكيد لما بيجيني عرض. حلاني عاصي الحلان، هاي الحلان عاصي الحلان يمتى كان فنان؟ بالله قول ها فنان مطرب، يعني مغني، فنان غنائي. ادري المسرح يمتى اجى. بالله انت مو عيب عليك تقول اني ممثل مسرحي؟ يمتى صرت ممثل مسرحي؟ ولك انت ادري المايك ما تعرف تضيج شلون، انت شلون اخي ربك. بس قل لي شو اسوي لكم؟ جيناكم ويا شبع شبع من الحق، كل سنة وانتم طيبين، ربنا ياخذكم يخليكم في بيوتكم. ايوه يعني بقول لك يا ست حلويات ما تعصبنيش، البت دي ما حدش هيتجوزها غير انا، واي عريس هيجي يتقدم لها هروح معورها في وشها، وانت وانت نازله من باب البيت هروح لحس الكذبة جنب نبني عينيكي كده هقفلوني خالص، واي حد هيعدي المنطقة هرقبه بالرجلين. مذبوحه الصباح، مذبوحه الصباح اللي اتضحك عليه صينية بسبوسه. عمو بوحه شلونك عيني عمو بوحه؟ تدور لك زواج؟ يا ادري يدور لك زواج من ام الحرمة. ولك والله، ولك والله والله انت لو هنا عندي غير يا الله وكيل الا هذا حنشك تشوفه، الله وكيل بتشاكو قايل. ولك هذا وجه، هذا الوجه واحد يطي حرمه. ولك كل شاب عندنا هنا يشق القاع شق. ادري شلونها انت تاخذ هاي ولك تسوى راسك هاي. وخر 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 والله تسوى راسك وراس عشيرتك ابو حنج. حبايب قلبي، اني احب اقدم اعتذاري الى جميع الفنانين اللي اني طبعا شخصتهم بهذا الفيديو، وان شاء الله يا ربي يا ربي اكون يعني وصلت فد نبذه هيجي مضحكة للجمهور. وطبعا مو بس انتم، بعد جايين فنانين غيركم، وانتم تاج على الراس. واتمنى اي شخص بالانتقادات ما يزعلني حبايب قلبي.